علي بومنجل. Attention, علي بومنجل. علي بومنجل، علي بومنجل. Station. Prochaine station. Prochaine station. علي بومنجل. علي بومنجل. توحشنا Alger. علي بومنجل، علي بومنجل. Les DZ، راها الساعة تشير 2:30 زوالا. هذا وين فطرنا، ضربنا فيها الرقاق وتوفيق ضرب فيها، جبتها واحدة همبرجر، همبرجر جبتها ماشي ام، ضرب فيها واحدة همبرجر، واحدة selecto تاع خلف الله، ورانا غاديين نخلصوا الانترنت في كايا دي سولي. والحال راه vrai شباب، راه تكون واحد 22 degrés، 21 degrés هكا. الطقس vraiment راه شباب ما شاء الله. رانا غاديين لكايا دي سول خلصوا الانترنت ومن بعد نروحوا عند كيوي صور توفيق باش يدخل يدير، غادي يدير جيدو كاراتي. توفيق يدير كاراتي. لا، دير. دير جيدو. لا. كاراتي، ها غيديروا des karaté كيما فيصل، كيما فيصل، كيما فيصل، كيما فيصلو. غادي نصورها عند كيوي، معروف، كان صاحب عمي بكري كيوي. لا يا صاحب. Alors on a profité l'occasion، قلنا نقصروا معكم، ندير لكم une vidéo وانتم ترافقونا. ايوا قعدنا علي بومنجل، علي بومنجل. Prochaine station توفيق، prochaine station. اسكت. قولها، قولها تشقليك، قولها prochaine station. Prochaine station. علي بومنجل، علي بومنجل. اي اي ليلى غدوة تقرا. غدوة نقرا، غدوة، غدوة نقرا. يقرا. نقرا، راني نقرا خويا. بابا راه يقرا. راني نقرا حبيبي. شو عليك؟ نقرا كل يوم، انا كل يوم نقرا. إيه. فلسطين، ولا فلسطين. صح، ايه صح. شتا توفيق، شتا كيبغي فلسطين. ما شاء الله، الله يحفظك ولدي. ها شتو les DZ، un petit DZ. ما شاء الله. ما شاء الله. ولا فلسطين، ولا فلسطين. شتو les DZ صغيرين، هادو هما la relève. OK، ايوي ايوي، la relève. ما شاء الله، قالت لك شباب، شباب ومريح. انت شباب. شباب، شتا شباب ومريح. شوف شوف عطا. هالك bye bye. واه، ورانا غادي توفيق، ورانا غادي؟ غادي نشوفها. غادي تصور، غادي نصورك عند كيوي فريد سولي. غايش الانترنت ونخلصوا الانترنت تاعنا هنا عند كيما تاع حفيظ. خلصوا الانترنت، غادي نخلصوا. ايوي، هذه هي. اجري بيتريا. قلت انا نقير شويه، نحط راسي، يعنقني ولدي. après بغيت نديرها، نضرب بجريه، تندير شويه تاع رياضه. اليوم الخميس، fin de semaine، mais يشدوك صوالح واحد اخرين، donc فاهم، غدوه الجمعه والسبت. Alors هذا يدير barbecue l'après-midi هنا، منها boucher منها باربيكيو. قصبة الشمس عشية يحل هنا، يدير يبيع الشوا هنا. ندخلو نخلصو الانترنت، ما نلقوش خولا تاني انا يروح نصوركم بعد نعاود نولو. هادشي نقراو اخاي، وين ما تروح تلقاك خولا. واه، دوك نولو نخلصو الانترنت، تصور قبل ومن بعد ساهل الحال. Parce que اليوم الخميس، la plupart des gens تشوف داك ندو ticket، اروح تشوف la plupart des gens يتفكروا رواحهم حتى اليوم، وانا je fais partie من هاد les gens هادو. ما تبات فينا parce que يبلعوا. شباب بيسكلات فيها ticket، ما فيهاش ticket. ها دينا ticket 245. كاش ticket. كانوا بالك 30 واحد ولا لداخل. طلعوا لنا صوره. صورتو فيه ومن بعد نعاودو نولو في خاطر ما كي عندنا الوقت. وين ما تروح كولا يا محاينك la chaîne راك فاهم. اوي زقيت عليها خاطر كي ديت ticket قال لي عطيني ticket تودره وين نصلي. عمر بن الخطاب عندي غير جمعه اللي نصلي في الكوثر. المغرب والعشاء هنا c'est sacré، à part نهار اللي نكون خدام ندير الله غالب. اسكت سعيد دابزنا، سعيد دابزنا، صحيح حام على 100 عام. يا حام طلق حام يا حام. طلع عند كيوي يريقلك كيوي. هذه الكوشة هذه كان تجي على 12 تاع الليل تلقى الخبز والله. تجي 12 تاع الليل تلقاهم يبيعوا الخبز هنا. السمش حارة يا محاينك. على قلت لك الصباح راه البرد، العشية راه الحموان يا محاينك. البنيان تاع بكري شو. اسمي شو. انا قريب نوصلوا عند كيوي. كيوي هذا يبيع des bons gâteaux traditionnels. هذا هنا كايا دي سول. هذا الطريق هادي كاع la journée فيها السمش toute la journée من الصباح حتى العشية. كايا دي سول كايا سون دايما متوحشين كايا سون. ثاني في مباني قديمة. ها هو كيوي نوريكم المحل تاع كيوي ثاني قديم. كيوي عندها شحال من عام وتكون كان صاحب رشيد عمي الحاج كيوي. des fois يكون بواهم des fois يكون ولدهم. ها هو هنا جاي هنا كيوي. روح عليك اللي توفيق روح. ها هو هنا حصرا نكون نجي نصور بكري. حمك الله. السلام عليكم. خيي عاونك راكم غاية كرا الحاج غاية الحمد لله. خيي قلنا خيي يدير sport خاصة تصاوير غادي يدخل ليه بسم الله يدير sport. واه او بلاصة شابه تاعك هنا بكري كنا نتصوروا كيما ها. يا حسراه شوف كاسكيطه خيي قلع كاسكيطتك كيجي ريقلك normalement تريح هنا. واه غادي يصورك. واه شوف مشاط الولد شعره.